السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم عملت لكم تنورة صغيرة لبيبي حديث الولادة، وراح تختاروا المقاس اللي انتم حابينه، يعني اكبر من هكا معليش. المهم انا اخترت لكم مقاس صغير، يعني بيبي عندها شهر او شهرين. راح نوري لكم من هنا في الفيديو المقاسات اللي لازم يعني تعملوها باش ديروا لاولادكم تخدموا لهم. راح نختاروا الصوف يكون بلونين او لون واحد. انا اخترت الحاشيه راح نديرها بالابيض وباللون هذا، ما عرفتوش يعني ما فهمتلوش شي هو اللون اللي كاتبينه. المهم هذا اللون اللي راكم شايفينه مع الابيض راح نخلطه، يعني راح يجي في الحاشيه من فوق. وراح نحتاجوا المطاط هذا باش نضيقوا شويه الخصر، لان حنعملوا مثلا اكثر من خصر الطفله. راح نعملوا شويه اوسع منها باش كي نديروا المطاط راح يكون على مقياسها قد قد، يعني راح يجي معاها. راح نشرح لكم هنا في النول هذا. النول راه 19 سنتيمتر. 19 سنتيمتر، شفاو عليها 19 سنتيمتر. كي ندير المطاط راح ينقص شويه، راح يكون حوالي 14 سنتيمتر، يعني مثلا خاصرة تاع الطفله الصغيره. هنا كاين هذو اللونين كما قلت لكم راح نعمل بيهم الحاشيه من فوق، والباقي راح نكملوا بهذا اللون. هنا كاينه اللي سقساتني كيفاش نخدم ب... ندوب الخيط في كبه واحده، يعني ما عندهاش اكثر من كبه يعني تعمل بها. راح تجبدي الخيط من هنا، الراس اللي من هنا ومن هنا، وراح تدوب لي بهم يعني في كبه واحده. ان شاء الله هنا تكوني فهمتيني في النقطه هذه. راح كبه واحده راح تخدمي مرتين، يعني بخيطين. راح نبدا معاكم الشغل. راح نبداو المره الاولى بالحاشيه. كما قلت لكم راح نختار هذا الابيض، راهو من نوع الرقيق اللي وريته لكم المره اللي فاتت، وهذا من نوع هذاك المتوسط اللي وريته لكم اطلس، وريتكم في الفيديو اللي فات تاع شرح الصوف. راح نبداو عقده عاديه، يعني اللي ما فينا نعملوها هكا بهذه الطريقه. وراح نديروها هنا في المسمار، وما تضغطوش على الخيط بزاف باش تجيكمش الخدمه مزيره وما تعرفوش من بعد تطلعوه بالكروشي. هنا راح نبداو بهذه الطريقه، يعني تحبي تبداي مسمار مسمار، يعني كل مسمار ديري فيه مرتين وتخدمي. اما انا راح نكمل دوكا للنهايه هكا، من بعد راح نرجع في الغرزه الثانيه الدوره الثانيه بهذه الطريقه. يعني انتي وش حابه تخدمي، يعني تخدمي بالمسمار تلفي عليه لفتين وطلعي، او تكملي للنهاية وتعودي ترجعي. انا هنا راح كملت للنهاية، وراح نبدا دوكا نطلع هكا. تحبي كما قلت لك تكمليه كامل وتبداي تعاودي ترجعي. اما انا دوكا راح نخدم مثلا بثلاث مسامير اربعة هكا، ونبدا نطلع فيهم حتى نكمل للنهاية. يعني هاو الصورة واضحة. حتى يعني ما فهمتوش الكلام تاعي، الصورة واضحة. بالنسبة يعني الأخوات لي من الدول العربية يقولوا لي ما فهمناش اللهجة. يعني الصورة هي واضحة، يعني طريقة اللف. وإن شاء الله يعني نقعد بك ندير لكم ترجمة باللغات، بالعربية ولغات أخرى. هنا راح نكمل بنفس الطريقة، راح ندير حوالي 10 سنتيمتر باش ندير الحاشية كما تعودنا قبل. درتها في الطاقية الحاشية، ممكن تعود تعودتوا عليها يعني في الفيديوهات كامل حكيت عليها. بعد ما كملت هنا حوالي 10 سنتيمتر، هنا راح نطبق الحاشية تاعي. راح نجيب الخيط تاع البداية هذا. دوكا راح نخدم غير بلون واحد هذاك اللي شفتوه. مش راح نخدم بهذو اللونين، راح نخدم غير باللون واحد. الابيض راح نحيه دوكا. تشوفوا معايا كامل. هنا نجيبوا الخيط تاع هذا البداية اللي عقدناه في الاول، هذاك راح ندخلوه وسط الشغل، يعني حندخلوه وسط الحاشية بهذه الطريقة. جيبي الغرز كامل، يعني هذه كي شفتوها من قبل، شفتوها في الفيديوهات السابقة، يعني اللي ما فهمهاش يشوفها في الفيديوهات الأخرى. بعد ما كملت الحاشية كامل دخلت الغرز، طويتها. هنا راح نجي نطلع
بالنسبه اللي قالوا لي ما تحكيش بزاف وما مش على بالي هذو التعليقات السلبيه. يعني الناس فارغين شغل، يعني عندهمش حتى يعني وش يعملوا. يجوا يحكوا في هضره فارغه ما عندها حتى معنى في التعليقات. نحب نقول لك انا خدمتي يعني خدمتها ونشرح نحب نشرح خدمتي حاجه حاجه. ما نحبش هكا نخدم غير خدمه كما نقولوا عقب وخلاص. انا نحب نشرح للناس اللي حابه تفهم. المهم نقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل وخلاص. هنايا كما راكم تشوفوا انا قصيت الخيط الابيض وراح نعقد معاه خيط هذا الكبه الاخرى نزيدها. راح نخدم بخيطين. راح نربطه مع الابيض برك هكا وتضغطي عليها هنا راح تكون لك متينه وتقصي الزايد. وراح نرجعوا نخدموا عادي يعني خدمتنا. هنا راح نديرو مثلا كل مسمار، مش راح نخدمو كل مسمار عليه لفة واحدة ونطلعو، لا، راح نعملو كل مسمار عليه لفتين ونطلعو. شاهدوا معايا الطريقة هكا. اللفة الأولى وطلعي، زيدي اللفة الثانية وطلعي. علاه راح ندير هذه العملية؟ باش الجيب تاعي شوية يجيب ايفازي من تحت شوية يعني. راح يجي زايد شوية على الخصر. من بعد راح تفهموني في النهاية. هنا راح يجي شوية يعني كما قلت لكم شوية ايفازي من تحت. وهنا راح نكمل هنا حتى نوصل للطول اللي راني حبيته انا ونرجع لكم ان شاء الله. هنا بعد ما كملت الطول اللي راني حبيته تقريبا يجيها عند الركبة مثلا. طفلة راح نخدم لها عندها تقريبا شهر فقط يعني. الله يحفظها. كما قلت لكم هنا انا كملت الطول يعني اللي راني حبيته. انتم حابين تعملوه اطول تحت الركبة معليش. هنا راح قصينا الخيط وجبنا إبرة تنظيف. قصوا الخيط في الاثنين ونظفوا بهم الاثنين يعني ما تقصوش خيط واحد والباقي تخلوه بهذه الطريقة. يعني اللي اعتدت عليها في الفيديوهات السابقة تاع التنظيف. راح ندخلوا بهذه الطريقة يعني حتى نرجعوا للبداية اللي بدينا منها ونزيد نرجع رجعة واحدة أخرى يعني نفس الطريقة راح نرجع إن نرجع هكا العكس. مش راح نمشي بنفس الطريقة. راح نرجع دوكا انا كملت للنهايه. هنا راح نرجع هنا باش تجي من تحت خدمتي متينه وراح تجي الشكل تاعها مليح. راح تشوفوها وخدمتها لكم هذه الطريقه في تاع الشال اللي خدمته المره اللي فاتت. خدمتها في النهايه باش يجي شكل ضفيره من تحت. بعد ما خرجته كامل شوفوا هذا هي التنورة. شوية هنايا مازال يعني من الفوق يعني مش باين ايفازي اكثر. هنا دوكا راح نعملو المطاط من الفوق ونضيقوا الخصر شوية. راح تبان لكم الشكل تاعو مليح. راح نجيب الابرة هذا الشكل اللي قلت لكم عليه تاع ضفيرة يجي من تحت. هنا راح ننظف خدمتي ونقص الخيط ونبدا نعمل تزيين. راح ندخلوه هكا وسط الغرز باش ما يبانش الخيط ومن بعد نقصوه باش نمتنوا خدمتنا مليح. هذه هي التنورة تاعنا. هنا دوكا راح نديروا لها المطاط باش تبان لكم الشكل تاعها اللي راني حكيت لكم عليه. هنا العرض تاعها من الفوق الخصر راه 19 بصح كي دوكا نضيقوا بالمطاط راح يكون خصر الطفلة يعني على قياسها. هنا طريقة تدخل المطاط هذا ولا استيك ولا مش عارفة كيف يقولوا له بالعربية الفصحى. المهم يعني نساء كامل يعرفوا يدخلوه يعني نديروا فيه مساك وندخلوه عادي. ومن بعد تروحي تشوفي القياس اللي راكي حبتيه وتقصيه وتخيطيه. هنا راح نشوف القياس اللي راني حبته انا يعني نتاع الخصر هكا ضيق شويه. تشوفي يعني القياس اللي راكي حبتيه برك وقصيه وخيطي. راح خيطوه بخيط ابيض يعني بشكل نظيف باش اذا مثلا راكي تبيعي مثلا حتبيعي هذه الحاجه تجيك حاجتك نظيفه يعني وتعجبهم ويشروها عليك.
بهذه الطريقة راح نجيب إبرة وخيط، خيط أبيض، ونخيط. خيطوا متنوا خدمتكم مليح. بعد ما خيطت المطاط بهذه الطريقة كتشوفوا، شوفوا هنا بانت الإيفازي من تحت. كما قلت لكم قبيل، دوبلوا الخيط مرتين، يعني في كل مسمار عليه لفتين من الأحسن. طريقة تزيين يعني اختيارية، تحبوا هكا تحبوا بهذه الطريقة، تحبوا مثلا الأرغنزا هذه ديروا بها شريشف من تحت هكا، يعني هذه حاجتكم نتوما، يعني وش حبيتوا تديروا ديروا. انا اخترت فقط الورود، يعني حاجة سامبل خلاص. تحبوا مثلا تعمروها كيما هكا، يعني طاشوها بالورود كامل هكا مثلا، وتجي هنا تجيبي مثلا الخيط هنا وتعملي به من تحت. في الوسط مثلا تعملي بنفس اللون تاع الجيب، تعملي به من الوسط شغل اللب تاع الوردة. بهذه الطريقة اللي عملتها انا. تحبوا ديروا ثلاثة في الجنب هكا، تحبوا تعملوا بهذه الطريقة اللي راح نعملها انايا، او مثلا ديروا هكا طاشوه كامل، يعني كيما حبيتوا. يعني ايه، ما عندكش هذه الورود، تحبي تعملي اي حاجة، مثلا وردة تشريها، كاينين ورود يتباعوا جاهزين، يعني غير تلصقيها برك وخلاص. بهذه الطريقة. او تعملي الكرات هذوك تاع البونبون وتلصقيهم، يعني كاينين كرات مثلا تعمليهم باللون الابيض وتلصقيهم يعني من الفوق هكا في جهة الحاشية، تلصقيهم يعودوا هكا يدلاو هكا الكرات تاع البونبون صغار. راح تكون ثاني حاجة فكرة مليحة. المهم التزيين راح نخليكم حاجة اختيارية، انا غير عطيتكم فكرة، وانتم يعني تفنوا في التزيين على ذوقكم نتوما واش حابين. اذا عملتي طفله كبيره مثلا اكثر، مثلا قياس تاع 29 سنتيمتر، هذاك تقدري تخدمي البنت كبيره، يعني تعود واحد 10 سنين تقدري تخدمي لها قياس 29 سنتيمتر هكاك. هذا هو الشكل تاع الجيب تاعنا كما راك تشوفوا، تزيين يعني سامبل كما قلت لكم. هذا الشكل تقدروا تعملوه ثاني هكا، يعني تقابلوا لهم ورود واحد اخرين هكا، يعني حاجه. انا اعطيكم برك في الافكار وانتم طبقوا من بعد. اهم حاجه هي الاساس، وهي تنورة، والباقي تزيين حاجه عاديه، يعني من بعد ديروا واش تحبي. هذا هو الشكل النهائي، ونتمنى ان شاء الله تدعموني وتبارطاجيو الفيديو معايا، باش انا نتحمس ونزيدكم يعني فيديوهات اخرين وافكار اخرى، والى اللقاء في الفيديوهات القادمه.